ابني لمن ينجرح اضعف واخاف، ابني لمن ينجرح اضعف واخاف، ينام هو وجرحه بيه يسهره، ومن تجي 10 محرم بيده روح للي يطبرون الاطفال الزم سره. الله الله. ابني لمن ينجرح اضعف واخاف، ينام هو وجرحه بيه يسهره، ومن تجي 10 محرم بيده روح. ايه. هل يطبرون الاطفال الزم سره، وانا اقول للي يطبر لا تخاف، كون دم الطولة لما تطبره. ابني فدوه يروح لقماط الرضيع، والرقيه بنيت فدوه ومعذره، بنتي تشرب ماي بارد بالسموم، والشمس متلوحه وما مسومره. الله. بنتي تشرب ماي بارد بالسموم، ايه. والشمس متلوحه وما مسومره. الروح فدوه انا واخوتي للحسين، يا سيد ما الشهداء. نقدم ما نسد دم منحره. ام قبل العاشر ب20 يوم تلمنا وتظل تبكي يا ابني مقصرة. ايه. ام قبل العاشر ب20 يوم تلمنا. تلمنا وتظل تبكي ولد مقصرة. هالسنة ما جمعت لمعون شي. ايه. الفطرة تحكي المرة حقها على المرة. زينب الطب مو مثلكم للضريح. امي سيد امي قبل العاشر ب20 يوم الله. تلمنا وتظل تبكي ولد مقصرة. هالسنة ما جمعت لمعون شي. بفطرة تحكي المرة حقها على المرة. زينب الطب مو مثلكم للضريح. يا مولاتي. لا الطب متربة للمقبرة. الله الله الله. احسنت.